السلام عليكم يا أصدقائي. النهاردة هحكي لكم قصة رعب حقيقية حصلت في مصر، وتحديدا في إحدى القرى النائية في محافظة المنيا. القصة دي حصلت مع عائلة بسيطة كانت عايشة في بيت قديم ورثوه من جدهم. العيلة كانت مكونة من الأب محمود والأم فاطمة وولادهم الثلاثة أحمد، سارة ومريم. في البداية كانت حياتهم عادية جدا، لكن بدأت الأحداث الغريبة لما لاحظوا أصوات غريبة بتطلع من الدور العلوي اللي ما كانش حد بيستخدمه. كانوا بيسمعوا صوت خطوات وحركة أثاث مع إن المكان كان فاضي تماما. الأم فاطمة كانت أول واحدة تلاحظ إن الأواني في المطبخ بتتحرك من مكانها والشبابيك بتفتح وتقفل لوحدها. في البداية حاولوا يتجاهلوا الموضوع، بس الأحداث زادت. مريم البنت الصغيرة بدأت تحكي إنها بتشوف ست عجوزة بتظهر في أوضتها بالليل